السلام عليكم اخوان. هذا هو سوق واقف ديال المغرب اللي معروف عندنا في سويقات الرباط، كيتسمى بالكزا، وكيتباعوا فيه الهواتف النقالة والمأكولات. والجمهور الافريقي استغل هاد الباحة، باحه السراحه، ولا كيوقف فيه ويوقف كاع الجمهور من انحاء العالم. وحنا كنرحبوا بكاع الزوار، وحنا شعب كريم وكنبغيو جميع الشعوب. واللي بغيت نوصل لكم بان المغرب خصكم تعرفوا بان الشعب المغربي احسن شعب مضياف، وكيبين الصورة ديال بلادو احسن صوره. واللي غنقدر نقول لكم مرحبا بكم، والمغرب كترحب بكم عاوتاني ان شاء الله في كاس العالم 2030 غتكون استثنائية، وهاد كاس افريقيا اصلا استثنائية وافتتاح كان عالمي.